فقد هذا البيت، بل فقد الوطن. نورا كان وهاج. هاي سياسة ما بيها لا مبادئ ولا قيم ولا أخلاق. بس سمعنا صوت فوضى. كنت اتصور غيابي راح يساعدك تنسيني. انت الوجود بالنسبة لي. هو شنو السالفة؟ اهون عليك تحرمني من هذا الوجود؟ هذا انتحار. وكانت هذه تصفية لغلق ملف الفساد الذي كان يطالها بالكامل. كان يا ما كان في قديم الزمان، كانت اكو بنية كلش حلوة. سارة مهند. زيد. حسن. وخطيفه بنفس الوقت. بعد كم يوم عرسها وقاعدة كلها اسوي عزا عليها. يا ابو سعود العاب، ويا ابو سعود العاب. صور فيديو وطلع حقيقي. ونفس الناس اللي تتفرج على فضيحتهم ترجع تتفرج على فضيحتك. شوفي وين وصلتينا، طعنوا بشرفك. هو انت ادم بن عارف؟ منو هذا؟ محقق كان لازم ملف المرحوم اسمه طيف. راح تتعب. اعتقد الايام الجاية راح تكون صعبة. نظام سياسي بنيناه بالدم وقدمنا تضحيات. كل عقلك يجي واحد من برا ويغيره. يلا ماشي. هذا البلد اللي نحن نقوده. ما ننطيه. من باكر راح اخلي حياتك تتغير. ابو بلاح واحد عراق. هذا خطف شغل عصابات. القانون فوق الجميع. غصبا ما عليك. لازم يجي يوم. وينكشف المستور.